اخوان، بيني وبينكم عقلي وقف. تخيل معايا فيلا 500 mètre carré ب 300 مليون، راه ديالها تا الاخوان. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي فيلا فيها ثلاثة الواجهات، فيها خمسة ديال les suites، كل suite بالحمام ديالها. شوفوا لي cheminée، les rideaux électriques، عندك هنايا salle à manger، عندك هنا صالون ديالك. ما شاء الله الاخوان، ب l'espace vert، piscine فيها كبير ما شاء الله. عندنا la suite الاولى اللي هي هذه، البلاكار وحمام، كل suite الاخوان والبلاكار ديالها والحمام ديالها. الاخوان، بعيدة على مراكش ب 15 كيلومتر بالضبط. عندك les escaliers بالرخام، garde-corps بال inox. عندك هنايا la cuisine مدام، كما كتشوفوا la cuisine équipée. شوفوا لي ما شاء الله الباب من الارض حتى السقف. ندوزو la suite الثانية كما كتشوفوا اللي هي هذه suite الثانية مطلع على المسبح، بلاكار، حمام. خويا ولا اختي، بيني وبينكم هذه هي الهوته 300 مليون. اخوان، راهي شقه هو توصل ما بين 250 300. انا جبت لكم فيلا على قدها، ما شاء الله تبارك الرحمن. l'espace vert كما كتشوفوا، ما شاء الله تبارك الرحمن. عندك la fontaine هنايا، l'entrée ديال الفيلا كما كتشوفوا اللي هي هادي. عندنا piscine ما شاء الله الاخوان، كما كتشوفوا piscine كبير. الاخوان، غادي تبقاو معنا باش تشوفوا ال premier étage حتى هو. شوفوا لي هذا المسبح بال local technique ديالو، هنايا بلاصة السيارة ديالك. وكما كتشوفوا الاخوان، هذا هو الطبق الاول اللي فيه كذلك ثلاثة les suites، هي خمسة في المجموع. كما كتشوفوا هذه الاخوان هما ليها كيديروها للكرا، يعني الكراء ديالها راه كيوصل الاخوان ما بين 3500 درهم في اليوم حتى 4000 درهم. يعني هذه مزيانه l'investissement ومزيانه حتى كذلك حتى اللي بيرتاح. هذه suite كبيرة كما كتشوفوا الحمام ديالها اللي هو هذا، وعندك التراس. شوفوا لي التراس ما شاء الله، اطلالة جبال الاطلس. هذا هو ال suite الاخيرة الاخوان اللي هي هذه كما كتشوفوا. يعني كنقول لكم كل chambre ب la clim والحمام ديالها كما كتشوفوا. اطلالة رائعه، موقع رائع، راحة نفسيه. اشنو مازال كتسنى؟